السلام عليكم شبيبة الزينة، معكم الحسن كما العادة، فيديو جديدة، بلاصة جديدة. هاد الخطرة راني في ولاية برج بوعريريج وراح ن découvrir قرية برج زمورة، one of the most beautiful villages in Algeria. خاوتي ما شاء الله، بلاصة هايلة بالسكان نتاعها، بالعباد نتاعها، ما شاء الله. المهم انا واش نقول لكم في هاد la vidéo، راح تشوفوا واش كاين في قرية برج زمورة، البلايص كاع اللي راح ن découvrir وهم. Bon شبيبة زينة، البلاصة اللي راح ن découvrir وها في برج زمورة هي هاد البلاصة، يقولوا لها la source، هادي c'est une source، يقولوا لها عين السويقة، وين يجوا السكان تاع هاد القرية كامل يعمروا الماء كما راكم تشوفوا. ما شاء الله بلاصة خلوية. انا دوكا واش حندير؟ حنغسل. Bon l'équipe، دوكا كيما راكم تشوفوا راني في وسط ال village، راني ن découvrir، عجبتني عفسه l'équipe بزاف، clean، نقية وكاع، وصابغين الديار ب la même couleur. شبيبة زينة، ودوكا راني قدام the oldest mosque in برج زمورة، أقدم مسجد في برج زمورة. وشحال عنده؟ عنده 7 قرون. ويقولوا له هنايا سكان برج زمورة يقولوا له المسجد الأعظم، parce que بكري في هذاك الوقت قبل عنده 7 قرون كما قلت لكم، بكري وين كانوا يصلوا صلاة الجمعة؟ كانوا يصلوها غير هنايا، ما كاش مسجد آخر، كان غير هذا يصلوا فيه الجمعة. ودوك ندخلوا ن visiter وها من الداخل، هايو معايا. بسم الله. هاوليك l'équipe روعة. Déjà اليوم رانا الجمعة، دوك من بعد شوية نصليو هنايا. هاي ليك خاوتي ما شاء الله، mais صغيرة هنايا وين يصليو. كاين la deuxième chambre كيما هنا صغيرة، هاي ليك mais خاوتي تحفة ما شاء الله. وتاني راني بزاف خلوي parce que القرية هاد ال village هدايا كبير بالبزاف، راح يدي لي الوقت، راح يدي لي الوقت parce que فيه بزاف بلايص ومازال نشوفو. نروحو في هاد ال village تاع برج زمورة، كاين قرية القليعة المشهورة كاع، ودوك نحكي لكم بزاف عليهم، فيها بزاف حكايات شابين. شبيبة زينة، راكم تشوفوا الدار هذه اللي راني فيها، هذه هي الدار اللي خرجوا منها السلالة تاع ولاد داود اللي داروا هذاك المسجد هذاك اللي عنده 7 قرون، والعلماء كانوا كاع هنايا تاع هذه المنطقة خاوتي تاع أولاد داود، يعني السلالة نتاعهم. هاي أرواح، ça va؟ وين تسكن؟ تسكن برج زمورة؟ أما سنة القرا؟ روية. شابة. وهذه أنت اللي رسمتها؟ أروح. هذه هي. لا لا رسمتها هاد الشابة، أنت هي رسمتيها؟ ها؟ أنت هي؟ شاطرة، تعرفي بيكاسو؟ أنت هي كيما بيكاسو، شابة. وين راكم تعمروا الماء هدايا؟ وين؟ السويقة. السويقة. سمعتوا l'équipe يعمروا الماء من العين تاع السويقة. هيا bye bye. شبيبة زينة، وكما راكم تشوفوا هنايا كاين حمار، الحمار هنا اللي يستعملوه بزاف في les villages، يرفدوا فيه les déchets وكاع، parce que الطريق طويلة ما يقدروش يستعملوا les voitures. دوكا دخلنا نفطروا. شبيبة زينة. دوكاتيك وقت الجمعة كما راكم تسمعوا الآذان، بدا ال mouvement شوية في القرية، الناس يخرجوا كاع. هذا الجامع خاوتي ما شاء الله تحفة، ما شاء الله. Bon l'équipe دوكاتيك ندخلو نديكوفريو هاد l'école، ما شاء الله عنده décoration خلوية. Bon l'équipe كيما راكم تشوفوا دابا الجرس، هاد الجرس spécialement تاع ال primaire هدايا يديروا هكذايا باش يخرجوا les élèves. شبيبة زينة، وكما شفتوا هذه هي الجولة تاعنا اللي كانت في برج زمورة. ودوكا نروحوا لواحد البلاصة اللي على جالها جيت انايا. واش يقولوا لها؟ يقولوا لها قرية القليعة. وين جاي هذيك المسجد، هذيك la photo المشهورة كما نقولوا famous picture in social media، معروفة بزاف. سما جيت باش نديكوفري هذيك البلاصة parce que تعجبني بالبزاف. ودوكاتيك خاوتي راني هنا يعني في البرية خاوتي، نريحو شوية نتغداو ونبوجيو direct القليعه، قرية القليعه خاوتي. شبيبة زينة، now we are in قليعة village. بزاف شباب خاوتي، رانا في قرية القليعة اللي تبع البرج زمورة. شوفوا ما شاء الله شابة. هذا هو المسجد اللي جيت على جالو، جيت على كل حال على كامل هاد البلاصة parce que بزاف شابة. شوفوا ما شاء الله واحد ال calme سوسطا ما شاء الله. ودوك نحكي لكم على التاريخ تاع هاد البلاصة ما شاء الله. شبيبة زينة، راني قدام المسجد المعروف هنا في قرية القليعة واسمه مسجد الخبيب بن عدي. والداخل كما راكم تسمعوا اني نسمع القرآن، راهم يقراو القرآن ما شاء الله. بلاصة ما شاء الله كما راكم عفسة اللي روماركيتها هنا l'équipe، ديار مخدومين كاع بالقرمود، مازالهم محافظين على الديار تاع بكري وكاع. شوفوا خاوتي bon l'équipe كما قلت لكم المسجد راني قدامه، بلاصة خلويه بالبزاف calme خاوتي. الدار هنايا شبيبة زينة، كيما شفتوا الجولة تاعنا في هاد القرية تاع القليعة، ما شاء الله خلوية بالبزاف. درت شفت ناس، قصرت مع الناس، ما شاء الله. كما قلت لكم خاوتي، هذا ال village almost abandoned village، كما نقولوا شغل مهجور شويه، ما فيهش بزاف سكان. علاش؟ parce que ما فيهش كما نقولوا الضروريات تاع الحياه. كاين مسجد كاين، mais ما كاش بزاف حاجات خاوتي، les écoles راكم تعرفوا، الاولاد صغار وكاع. المهم انا كيفاش كانت الجولة تاعي؟ كانت بزاف خلويه. وهاو الجامع وهاو ال village الشباب دوكاتيك خاوتي، واحد البرودة ما شاء الله، خلويه خلويه خاوتي. هاوليك ال village كامل ما شاء الله. وعفسه remarquيتها خاوتي، كاع الديار مبنيين بالقرمود.